بصوا يا جماعه انا لقيت ايه في البحر. بصوا هو هيطلع عشان خاطر يقلب الصرفه. بص اهو. اوه يا سبحان الله. سبحان الله. بص في دماغه. سبحان الله. شفتيه؟ اوه باين. شفت دخل جوه ازاي؟ سبحان الله. مشفتوش؟ سبحان ايه الله. لما بيحس بالخوف بيخش. هيطلع تاني. ده كبير اكبر من اللي لقيناه امبارح. سبحان الله. اهو بص بص. بص بقى. سلطعونا اهو. اختك يا غبي لف من ورا اهو بص هيطلع كله اهو. بيقلب الصدف. عايز يقلب الصدف. ده كبير يا لا بصي سبحان الله. بصي عشان يمشي. بص هيمشي اهو. بص سبحان الله. طب طير عليه الصدفه دي بيمشي بيها؟ بيمشي بيها في الميه كده. هيخش بقى كده. دخل. وريني حاجه خليه يطلع هنا. حطه على الكرسي يا محمد عشان يا عم حطه في جردل. هو لا ده كبير وطلع يا عم. ده غير بتاع امبارح. الاصغر. طب انت صورني كده عشان ظهري. عايز اتفرج. هيطلع. لا يا عبد لا. استنى يا عبد الجردل يا عبد ما نتفرج. احنا امبارح لقيناه حطيناه في الجردل. الله يرحمه مات. حطينا له امبارح رمله وميه مالحه وبرضه مات. لا الاقيه. استنى. والله لو بعدت عنه هتلاقيك خارج رهوان. يا بنتي مات ايه؟ لا بيتحرك. لا بيقعد مده طويله على ما يموت. مش امبارح قعد مده طويله على ما يموت. كده نقطتين ميه. استنى يا عم. مات يا بس يا شيخ. عشان محمد اول ما حط عليه نقطتين ميه. اهو يا عم طلع كل جسمه. مش كله بس دخل تاني. ابعد عنه عشان كل ما الكرسي بيتحرك بيروح داخل. هو ما بيحس بخيال برضه. بس هو مش عارفة عنده رجل. حتى اشوف وشه. دخل تاني. نزل تاني.